واش الا كان باك blue pill واش غتكون انت red pill؟ واش الا كان باك الساط حميده star واش غتكون انت تقدر تكون الفا؟ واش الا كنتي في بيئة الساط فيها غير العيالات اللي حاكمين في الدار واش تقدر تخرج نتايا vraiment red pill vraiment عارفه باش مبوقله؟ نقول واحد القضية، الدراري اللي طالعين ما شافوش باواتهم كيفاش دايرين، ديما تلقى باه ميات ولا شي plan ولا كان هو اللي كان باقي صغير لقى مو ولا كدا، وهادي يطلع red pill الصاط. اما الا طلعتي انت وشتي باك مهاكي قدام عينيك كتشوف فيه شنو كيطرا فيه، كتشوف حالته كتشوف فيه العدو، كتشوف الساط 70 عام ولا 60 عام وكيضرب في تمار باقي ما دار تعب في الحياة، وباقي vraiment في واحد المنظومة ديال الزواج اللي فاشلة، ولدوك انت باش تنقذهم، وانت طلعتي بحال باك blue pill حالم برمجة قديمة نسويه مدمرة. صعيب عليك bro تكون red pill، حيت vraiment انت عندك واحد الاب اللي خديتي انت vraiment كمعيار على كيبان لك صافي هذا هو ال normalito ديال الرجولة، فهمتي ال plan؟ يعني صافي حنا خصنا نكونوا بحال هكا، كنا بحال با ولا كذا. الا vraiment ولدك شي واحد vraiment ماشي الفا، صعيب الصاط طلع الفا بالرب، وصعيب الصاط فهمتي تبنى واحد الفكر اللي vraiment خارج piste، فهمتي؟ لايح داك الشيء كامل ديالهم هما داك الخيطانوس ديالهم، الراجل كيعيبو غاجيبو وخدم بريال وتحاسب مع اللي جالس وخصك تكد بالمسؤولية، وشنو ما كدوي مع بلا اي sujet كيخشوا لك في ماشي، فهمتي؟ الا طلعتي مع بحال هادو فهمتي خصك باش تغير باش تقلب خصك تكون مقاود وتشور على ديال امه مزيان. ولكن اللي ما حلش عيني vraiment على الرجال كتصعب القضية شوية. الا vraiment حليتي على العيبات ديالك والجينات ديالك فيهم ديال شي واحد vraiment اللي حار واللي حرشاو، فهمتي؟ باك عنده الشنطن، غتجيك الدعوة ساهله. تقدر تكون ناس تقدر تكون red pill بالفطرة وتكون راجل يا ليلي عين بالفطرة، يعني ضربت لصقت ملي نطلعو باش ماتا كيبانش ليا انه يكون red pill. هادشي علاش ملي كيجي شي واحد كتلقاه با ولا هو الوسط ديالو vraiment ما داير فيه هو حتى شي دور، كيجي كيبدا عليك لا ما لا ولا، ولا كيشوف ختو كي خارجه ومو كيفاش كتلبس وداكشي، وكيقول لك كيجي عندك حتى وكيبقى يلوم في الدريات النسوية، وانت انت l'entourage ديالك انت شنو داير فيه انت، لقاوك طرطور. donc بلاش الخيطانوس. شحال من واحد كيتخبى ورا clavier راه كيبان ارلوند توقف حداك كيبان لك قدك، كتقولي تا هو اللي اش كاين دابا نجبدها مع ديال امك عاد كي سبحان الله بنادم كيقباح ورا clavier وحق الرب كطيح مع لالوا كيبان لك خشيبات، فهمتي ال plan؟ هذا هو اللي كاين الدراري.